بلاش تسرقوا صور الناس يا جماعة. كان جالي كلاينت كانت متضايقة جدا لأن في حد هي بعد ما عملت فوتوشوت حلوة وصرفت فيها وجابت موديلز وأطفال وتعبت فيها قوي قوي ودفع فلوس لناس، لقيت واحدة واخدة الصور بتاعتها كلها حطها على البيج بتاعتها وبتقول لها ان انتي سارقة الصور بتاعتي. طب ليه كده؟ بتقول لها دي حاجة موجودة على السوشيال ميديا عادي يعني، كلنا بنعمل كده، ما مش صور لوحدك يعني، مش كاتباها باسمك. يعني كلاينت كانت زعلانة جدا. يا جماعه الحاجه دي اصلا مش فعلا فعلا مش هتعود ببنفيت على الاكونت بتاعك، لان في الاخر الناس بتحب الحاجه اليونيك. انا على جروبات البنات 24 ساعه بقيت بشوف كميه حالات نصب من البيجز مش طبيعيه. الناس بجد بقت بتسرق علني، تقول لك ابعت ديبوزيت ومفيش اوردر، تقول لك الحاجه هتوصل وبعت لنا الفلوس وما بتبعتش اي حاجه وبتختفي. الموضوع ده بجد انتشر قوي. فطول ما انت البرسوناليتي بتاعتك انت، الناس هتبقى واثقه فيك، اللوجو بتاعك انت، البراندنج بتاعك انت، حاجاتك انت كلها يونيك انت اللي عاملها، ان الناس هتثق فيك بشخصك مش حاجه مسروقه وخلاص. فكره ان انت تقعد تاخد صور كتير قوي من براندز تانية وتحطها على الاكونت عندك عشان تعرف تبيع والصور دي تبقى عاجباك، دي حاجه مش هتساعدك. مش عشان حاجه والله، مش فكره ان انت سارقها او ده مجهود ناس وحرام عليك والكلام الحلو ده، لا ده كمان انت مش يونيك. الناس بتشوف الحاجات دي على بيجز تانية تفتكرك نصاب. ما اي حد بقى بياخد صور من اي بيجز تانية ويروح جاي حاططها على الاكونت ويقول لك يا باشا انا ببيع وعندي براند. فبلاش تعملوا الحركات دي يا جماعه، وحاولوا على قد ما تقدروا حتى لو هتقدموا الحاجه مش اعلى كواليتي ما تسرقش على الاقل مجهود الناس. بس ده اللي انت مسجله.